الطبيبة الطبيبة الطبيب وحمر، الله يجازيك بخير، عندي عيانه مقتوله مسكينه، شي دواء نعطيه لها ولا نديه لها ولا شي حاجه، الله يجازيك. الله يشافيها. فين هي؟ شكون هي؟ مراتك العيانه فين هي؟ وشنو نجيبها معايا ولا؟ خصك تجيبها معاك، راه خصني نشوفها. تشوفها؟ انا 4 سنين وانا خاطبه، حتى العرس عاد تشوفتها، فين كتقول لي تشوفها؟ ايه، ولكن راه خصني نشوفها باش يمكن لي نشخص المرض ديالها، راه ضروري خصني نفحص عليها. وانا عارف الشيطان الطبيب، تشوفها تفحصها، عارف الشيطان واخزي الشيطان. تشوفها، هاي هاي، شوف لي شي دواء. عطيني la carte ديالها. شوف اسيدي، راه ما يمكنش نعطيك شي دواء بلا ما نشوفها. شوفها، شتك عاودتي بزاف هاد تشوف وشريف، وانا راه مراتي كنغير عليها وكنموت عليها، والواحد هو يموت على ارضه ومراته وولادو باش تفهم. وإلا بغيتي تفحصها، ها la carte، فحصها. اييه واخا، نفحصوها، ما كاين حتى مشكل، بقى لي على خاطرك. راه ما عندها والو، باش خصها شوية ديال الفيتامينات، انا نكتبهم لك. شوية ديال المقويات. فهمتي؟ وتنقص شوية من السكر، ما فيها باس الا ضرب فيها شوية الدواء. هاكا ستي. الله يجازيك. ازيد، وإلا ما براتشي غتشوفها، وإلا ما براتشي. وإلا ما براتشي جيب لي passeport ديالها.